تم أو انهار سد أبو الفلين على هور الحويزة في محافظة البصرة، والتي حذر كثير من الناشطين من انهيارها، ألا وهي السد، في مواضيع عرضناها سابقا في حلقات تواصل دوت كوم، لكن دون استجابة حكومية للمناشدات، مما أدى إلى انهيارها، وتحذيرات بإتلاف أكثر من 25 ألف دونم زراعي شمالي البصرة. هاي سدة أبو الفلين.